تحصل مرة جاني فنفانيا من طول فنفاني في الكاف، يلقى قدام فوق البيرو نتاعي جوجرتا. قال نقرا في جوجرتا؟ قلت oui, je suis un Jugurtha qui a réussi. جوجرتا. Il a fallu 2000 ans، بعد 2000 سنة، التراب نتاع تونس هذه في الاخر جابت الراجل اللي ماشي يرجع السيادة للتوانسة، متحصل معناها للتونسيين. تقلبات ظهر هكا تحصل الامور، معناها الانسان يتيم تحصل قليل بسيط، معناها بعض المرات يبعث لي بابا نشري الروز، رطيت روز بتلوق، تحصل عند حانوت حموده شقير غادي في المستير، ولا شوية نص لتر غاز، تحصل معناها عائلة فقيرة تحصل معناها عراها زروق تحصل تعروها، لكن قررت الاولاد نتاعها وباع رزقه مسكين والدي مش قراني وخذ لي وفى رزقه تحصل. وجيت انا في الاخر السابع تحصل معناها. كل حال ماتت الوالدة تحصل معناها، تهنت شوية عليا سمعتني تقبلت بيات في الصدقيه تحصل معناها، بيات في الصدقيه. قلت هذيك ام الصدقيه على انه نكمل تحصل 6 سنين غادي وبعد نولي مترجم تحصل كيف خويا وكيف بقية الناس. كنت صغير نمشي للسبقية تحس ما بين سقينا كم تاع الناس باش نشوف البي الناصر بي هكا شمين هكا بصحة هكا وأزعر ويزرق هكا نيشان نواشن فهمت لو جاي في كاروسة فيها ستة خيل زواز 3 زواز هكا بخيل وكذا. حتى تدور الايام نولي انا نفسي نجي ندخل لك الواحد هذيك من الامور خارقة للعادة لما وقعتش في السابق حتى وقت حتى بلاد. تو ما بقى لي الا متحصل معناها نكمل البقية الباقية في عمري باش نزيد نثقف الشباب ونعرفه متحصل معناها بواجباته ومسؤولياته متحصل باش يكون قادر على الاطلاع بجميع المسؤوليات نتاعو، تصير هالأمة هذه متحصل من نصر إلى نصر.